السلام عليكم. كيف ما قلنا في الفيديو الاول، غادي نهضروا على كل بارتيه ان شاء الله بحول الله ديال الاس 6. في هذا البارتي غادي نطرقوا لا رياكسيون دو كوندونساسيون. لا رياكسيون دو كوندونساسيون، شنو هي الرياكسيون دو كوندونساسيون؟ رياكسيون دو كوندونساسيون هي خصنا نعرفوا اولا كيفاش نديروا فورماسيون ديال الانولات باش تنجحنا رياكسيون دو كوندونساسيون. رياكسيون دو كوندونساسيون هي كنقبطوا داك الايون انولات وكنزيدوا عليه واحد الفونكسيون كربونيلي كتعطينا واحد برودوي اللي هو انول. هذيك هي اللي كتسمى لنا رياكسيون دو كوندونساسيون. اولا غادي نعرفوا كيفاش نصاوبوا الايون بعد ايون انولات، نعرفوا كيفاش نديروا فورماسيون ديال ايون انولات. نبداو على بركه الله. عندنا قالك لي زيدروجين اون الفا دو جروب كربونيل عندهم واحد كاركتير اسيد. يعني مثلا عندنا واحد سي هنا سي او ار، مثلا هنايا اش، هذه هي كربون اون الفا ياك. خلاص هذه عندها ار، مثلا ار 1 ار 2 مثلا ار 2. هذا هو هيدروجين اون الفا، هذا عنده واحد كاركتير اسيد. كاركتير اسيد شنو؟ لاسيد خصنا نزيدو عليه واحد الباز. مثلا الا زدنا واحد الباز مثلا او اش موان هيدروكسيد، هاد الباز هذا شنو غيدير لنا؟ غادي اغاشي هاد الهيدروجين، يقبطها لنا. شنو غادي يوقع من بعد حيت يقبطها؟ غتعطيك سي ار، مثلا ار 1 ار 2. هاد الاش هادي مشات لنا معاها، شنو غتبقى لنا هنايا؟ موان ياك، موان سي او ار ياك. من بعد افي غادي نديرو لي في ميزوم، نديرو ميزومير، لي في ميزومير. هادي غتطلع هنا، هادي تجي لهنا تعطيك ار 2. هنايا راه كاين ليكيليبر، حيت راه بارتي منين ملي كيوقع لنا هاد الغاشمو هذا، راه ماشي كلها كترانسفورم، ما كتمشيش نيشان كتولي لنا انولات. نو، كاين ليكيليبر، غير واحد البارتي اللي واحد بتيت كونتيتي اللي كترانسفورما اون انولات. متفقين؟ R2 c'est R1 double liaison طلعت هذه هنا سي او موان R. هذا كيتسمى ايون انولات. ايون انولات، هاد الايون انولات بلو بازيك كو هذا ايون انولات بلو بازيك كو هاد فونكسيون سيتون هادي. متفقين؟ دونك هذا غادي يجو لو رول دو نيكليوفيل، دابا عاد نهضروا على رياكسيون دو كوندونساسيون. عندنا في لا رياكسيون دو كوندونساسيون هاد ايون انولات ساديسيون، كتزاد على واحد فونكسيون كربونيلي، اما الديد اما سيتون، مثلا ار، اما الديد اما سيتون، اما اش او ار، مثلا سي اش 3 ولا بحال هكا. المهم فونكسيون كربونيلي. ملي كتزاد هاد الايون انولات على فونكسيون كربونيلي كتسمى لنا هذه هي لا رياكسيون دو كوندونساسيون. متفقين؟ غادي نمشيو دابا غادي نشوفو
mécanisme de la réaction d'aldolysation. شنو قلنا؟ عندنا واحد فونكسيون كربونيلي CH3، هذا الديد ياك، اسيتالديد ياك، زائد واحد الديد اخر، هاد CH3H، هذا الديد بليس الديد كتسمى اوتو كوندونساسيون. اوتو كوندونساسيون حيت الديد مع الديد، اسيتون مع اسيتون حتى هي اوتو كوندونساسيون. باغ كونطخ حيت اسيتون مع الديد ولا الديد مع الاسيتون ماشي نفس، ماشي ميم كومبوزي، كنقولوا كوندونساسيون. فهمنا دابا؟ نكملوا الشرح. هادي مع هادي غتعطينا اون بريزونس ديال واحد الباز، مثلا او اش موان ولا ار او موان، الكوكسيد، ايون الكوكسيد الكوكسيد ولا ايون الكولات ايون الكولات غتعطينا واحد الكومبوزي، واحد برودوي فينال CH3. هذا هو الدول. هاد الكومبوزي كيتسمى الدول. هذه هي كنديرو رياكسيون دالدوليزاسيون، وهذه راه هي لوتو كوندونساسيون، رياكسيون دو كوندونساسيون. متفقين؟ دابا غنديرو الميكانيزم. على بركة الله. غنقبطو واحد فيهم حيت هذا الكومبوزي بحال هذا الكومبوزي ياك، الديد اوتو كوندونساسيون. غنقبطو واحد فيهم، غادي نديرو فورماسيون ديال انولات كما قلنا قبيله، CH2H. هذا عنده واحد الاش اون الفا، هذه الفا ديالنا ياك، عنده اش اون الفا. هذا اللي كيجو، هذا لي بلي موبيل، عنده واحد الكاركتير اسيد ياك. غادي نديرو فورماسيون ديال ايون انولات، بريزونس ديال واحد الباز مثلا او اش موان ولا ار او موان. اغاشينا هاد البروتون، اغاشي ديك البروتون، شنو يوقع؟ CH2 هنايا تولي موان. متفقين؟ COH. هذا ماشي، هذا ماشي هذا اللي بليز اسيد ملي كيمشي، هذا الهيدروجين ما يمكنش. ما عمركم ما تقبطوا هاد الاش ديال الالديد وتحيدوها. اش ديال الالديد عمرها ما كتحيد، ماشي هي اللي كتدخلنا في لا رياكسيون. متفقين؟ عمركم ما تجيو تقولوا بان هاد الاش هي اللي غادي ناخذوا هاد الاش ديال الالديد، نو، خطا. ديما كتشوفوا اون الفا، كربون اون الفا، كتشوفوا واش فيه واحد الهيدروجين، هذاك الهيدروجين هو اللي كيجي لو رول ديال لاسيد. متفقين؟ كيكون واحد عنده واحد الكاركتير اسيد. متفقين؟ دابا نكملوا. هي موان، دونك نديرو لا ميزوميري. هادي غتمشي لهنا، هادي غتطلع لهنا.
شنو يوقع اون ايكيليبر توجور، حيت غير بتيت كونتيتي اللي كترانسفورما اللي كتولي لنا انولات. CH2 سي دوبل ليزون CO موان افيك H. متفقين. هذا هو الكومبوزي اللي كنقلبوا اللي ايون انولات. هذا هو اللي غادي يلعب لنا لو رول ديال نيكليوفيل انولات. ايون انولات. متفقين. حنا لقينا النيكليوفيل ديالنا. دونك هذا النيكليوفيل الكومبوزي الثاني. دابا هذا مثلا نسميوه الكومبوزي الاول، هذا الكومبوزي الثاني بحال الكومبوزي الثاني هو الكتروفيل. لقينا النيكليوفيل ديالنا وعندنا الالكتروفيل ديالنا. دونك غنجيو نصاوبوا لا رياكسيون. غنقطعوا الالكتروفيل ديالنا CH3 COH، نزيدو على النيكليوفيل اللي لقينا CH2 دوبل ليزون CO موان H. ياك هذا اللي عنده دلتا موان، ياك دلتا موان، هذه عندها دلتا بلس، هذه عندها دلتا موان. متفقين. هاد الموان تجي لهنا تاتاكي هنا، هذه غادي تطلع هنا. ياك ديما كنقادو لي راه ما يمكنش دير هنايا ليزون هنا ليزون كتقاد لي ليزون ديالك، حيت الكربون خصها يكون عندها 4 ديال لي ليزون. انت 1 2 3 4 1 2 3 4. متفقين. غادي تجي لهنا. الوغ شنو غتعطيك هنايا سي. نبداو بهذه CO موان، هذه اللي طلعت هنا. ياك ها هي طلعنا ليزون، بقات لنا ليزون وحده CH3 نكتبوها H ديالها. هذه نجيبو هاد ليزون اللي درنا اللي صاوبناه هنا اللي CH2. ياك حيت هذه قدات هنا غادي تهبط هنا. هاد ليزون ها نتوما هاد ليزون مشات لنا هنا، حيت تمشي لهنا تعطينا الموان، حيت نحيدو ليزون تعطينا الموان. ياك وهاد الموان تقبط هنا وغادي تطلع هنا. ديما كنحافظوا على لي ليزون ديال الكربون. CH2 بقات لنا ليزون وحده سي، هذه ديال او ديرنا دوبل ليزون الوغ اش. متفقين. ها هو الكومبوزي ديالنا. ياك من بعد غادي نفورميو البرودوي فينال ديالنا اللي هو الالدول. غادي نزيدو H2O الماء. شنو غيبقى الاش غادي تلصق لنا في هاد الماء، ما تبقالناش ديك CH3 COH CH2 COH. enfin هذا هو البرودوي فينال، هو الالدول. برودوي d'aldolisation ده برودوي فينال. دونك فهمنا دابا شنو هي الكوندونساسيون. شنو غادي كوندونساسيون هي في الاخر نلقاو واحد الالدول، برودوي فينال. دونك الكوندونساسيون اولا باش نديرو الرياكسيون دالدوليزاسيون خصنا ندوزو 3 ديال لي زيتاب، 3 ايتاب. ليتاب الاولى هي فورماسيون ديال انولات. ليتاب الثانيه هي لاديسيون ديال فونكسيون كربونيل على داك ايون انولات اللي درنا الفورماسيون ديالو. ليتاب الثالثه هي الفورماسيون ديال برودوي فينال اللي هو الالدول. اذا اخواني الى فهمتوا
كيفاش نصاوبوا لاردوليزاسيون. الفيديو الثاني، الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كيوقع لنا لا ديزيدغاتاسيون او لا ليليميناسيون. غنشوفوا الديزيدغاتاسيون ديال دو برودوي ديال لاردوليزاسيون. شنو هي زعما ديزيدغاتاسيون؟ زعما ليليميناسيون ديال الماء، كيفاش كيوقع لنا في لاردوليزاسيون. ان شاء الله بحول الله في الحلقه الثانيه، في الحلقه الجايه ان شاء الله. الى عجبكم الفيديو ديروا جيم، وان شاء الله ولا فهمتوا ديروا جيم، الا ما فهمتوش ان شاء الله بحول الله حطوا الاسئله ديالكم، يمكن لي نعاود الفيديو كيف ما قلت في الفيديو السابق. وكنتمنى لكم التوفيق، وتسناوني ان شاء الله بحول الله. الى اللقاء.